باش نبداو بالشابيتر نمرو 1 شابيتر لو كوندونساتور. قلنا باش نريفيو تاع التريمستر الاولى الثانيه ومن بعد كان فما تو نريفيو التريمستر الثالث كانوا نقراو هنا قال باش جيت ونرجعوا لها الكل. باهي باش نبدا ان بيتي رابيل. شوف الرابيل الريزيستور هذا شنو لازم نعرف عليه؟ لازم نعرف وجه الريزيستور. هذا كنا لو ريزيستور. الريزيستور دابري لوا دوم d'après la loi d'Ohm هو U de R égale à R fois I. شوف المشكلة ديما معنا في الإي هذه يا تكون كونستانت يا تكون فاريابل. كاني كونستانت تكتب ماجسكول، كاني كونستانت تكتب ماجسكول. باهي هذا ساع لوا دوم. دونك هذه هي I de R ديما التونسيون ضد l'intensité نتاعي I. باهي نشوفو امورنا تو. هذا الرابيل نتاعنا باش نمشيو لو كوندونساتور. لو كوندونساتور باش نعملو ديفينيسيون نتاعو. ديفينيسيون دو كوندونساتور. هذا الكوندونساتور نتاعنا. دونك ديفينيسيون نتاعنا c'est un dipôle électrique. c'est un dipôle. شوف كلمة دي معناها دو بول، معناتها في بور بوزيتيف بور نيجاتيف، معناتها دو بول. فاش ثما كادريبول وكل. باهي ثما تريبول. دونك إلكتريك فورمي باش نصوروه تو تتذكروه. فورمي بار دو قلنا زارماتور. دو زارماتور قلنا فورمي بار دو زارماتور سيباري par un isolant appelé diélectrique. هذا شي لازمك تعرف على الكوندنساتور. باهي شوف سيدي هذا السامبول نتاعو. هذا السامبول تاع الكوندنساتور. هذونا دو زارماتور وهذا الفضاء بيناتهم هو الايزولون. باهي نحطو لهم زوج خيوط كيف دونك فوالا. شوف سيدي هذا نقولو اي تاعنا. البلاك هذه تاخذ البورن بوزيتيف، ماشي لها الكورون تاخذ بلاك بوزيتيف، هذه تاخذ بلاك نيجاتيف. اتفقنا؟ شوف كان نقسمو هذه ا اي بي. شوف كي دو ا الشارج نتاع الا اللي توجور بوزيتيف والكي دو بي اللي نيجاتيف. معناتها كان جاني الكورون هكا هذه تولي تاخذ بوزيتيف وهذه تولي تاخذ نيجاتيف. فهمتوني ولا؟ دونك وهذه التونسيون يو سي. باهي عندنا القاعدة هذه خدمنا بها الشابتر الكل. قلنا كي دو ا كواتيغال قلنا هي سي فوا يو سي. ونعرف اني سي شكون هي سي هي قلنا الكاباسيتي. دونك سي هي الكاباسيتي سيكسبريم اون فراد. دونك اليونيتي نتاعها سي فراد اف. شوف سيدي كيما تفاهمنا قلنا لانتونسيتي كاني كونستانت تكتب ماجسكول وكاني فاريابل تكتب قلنا مينسكول. دونك نبدا بلي رومارك. الاوبجيكتيف نتاعنا هو لي كورب. نبدا بالرومارك 1. شوف سيدي نعملو كيلكو رومارك. رومارك 1 قريناهم الكل. لانتونسيتي اي كونستانت تجيني من جينيراتور ا كورون اي كونستانت. شوف سيدي عندنا اي ايكال كيو سور سي. دونك هذه كيو سور تي. هذه القاعدة قريناها في بريمير اني، اخر شابيتر في بريمير اني. دونك كيو قلنا شارج اون كولون. رد بالك من لي زونيتي اون كولون سي. وقلنا التي هي طون ولا ديري سيكسبريم اون سكوند. اس مينوسكول. دونك شوف سيدي والا ثم هذه يقراوها اي ايكال كيو سور دلتا تي. سي جوست كيف كيما كيو سور تي كيما كيو سور دلتا تي. باهي توا عندنا رومارك 2. عندنا دي فورميل. عندنا كيو ايكال توا تحصلنا سي فوا يو سي وعندنا قلنا كيو ايكال اي فوا تي. جبناها من الفورميل هذه. دونك شوف سيدي بلغة أخرى كان حاجتنا ب يو سي نجبدو ال يو سي نتاعنا. يو سي هي كيو سور سي. نهز هذه نعوضها لهنا. دونك تولي لي يو سي ايكال اي سور سي فوا تي. دونك هذه يعطيها لنا جراف تحت مرتين في الباك. دونك يعطيها لنا جراف. دونك يو سي ايكال اي سور سي
fois t. متفقين؟ دونك شوف سيدي يعطينا allure. Donc voilà l'allure نتاعنا. Donc UC en fonction du temps. Donc هذا الجراف نتاعي. Donc البونت نتاعنا قلنا شكون تجي. البونت نتاعنا هي اي سور سي. خاطرش l'objectif تاع الشابيتر هو الكالكول دو كاباسيتي. l'objectif تاع الشابيتر هو الكالكول دو كاباسيتي. معناتها كان حاجتي بالكاباسيتي هي اي على البونت. بالطبيعة نعرف نكالكلو بونت ناخذ البوان هذا وناخذ الزيرو خاطرش كورب لينيير كي باس بار لورجين ناخذ البوان هذا إلا البوان هذا على البوان هذا إلا البوان هذا إلا البوان هذا على البوان هذا إلا البوان هذا تجيني البونت نتاعي سيكسبريم اون فولت سكوند موان 1 وإلا قلنا فراد. دونك البونت هذيك البونت كالكول هي فولت البونت نتاعنا باهي باش تلقاها اون فراد تاعك من الجينيتي الاخرى. باهي نمشي للرمارك دو. نمشو للرمارك دو. شوف سيدي هذاك سي اي كونستانت. توا رمارك دو ولا تروا سي اي فاريابل. سي اي اي اون كونستانت فاريابل معناتها تجيني من جينيراتور كورون. شوف هذه باش نخدمو بها الشابيترات الاخرين. عندنا يو ايكال ديريفي دو كيو بارابور او طون بالديريفي تو. وعندنا كيو نتاعنا هي سي فوا يو سي. دونك جو رومبلاس هذه لهنا. دونك شنو باش تولي لي ونعرفو الاي سي هي كونستانت. دونك تخرج لي سي ايكال ديريفي دو يو سي بارابور او طون. دونك شوف سيدي هذه الجراف نتاعي. دونك نمشيو توا لينيرجي. لينيرجي شوف سيدي لينيرجي. L'énergie est emmagasinée par le condensateur et sous forme d'énergie thermique, sous forme d'énergie électrique, sous forme d'énergie électrique, sous forme d'énergie électrique. شوف شنو معناه قلنا sous forme d'énergie électrique معناتها UC. ثم شكون اسيدي يقراه يو سي ثم شكون يقراه انرجي الكتريك والا نجم نكتبو هاك دبليو او. مش مشكله في النوتاسيون المهم تعرف شنو الفورمول نتاعها. الانرجي او ايكال ان دومي سي فوا او سي او كاري. هذه فورمول. والا نجم نكتبوها الانرجي الكتريك ايكال ان دومي كيو او كاري سور سي. واضح؟ نجم زاد نكتبوها الانرجي الكتريك ايكال ان دومي نعرفو ان الكيو نتاعنا ولا نحل سي فوا يو سي فوا يو سي. يو سي كاري حليتها تولي لي ان دومي هذه كيو فوا يو سي. دونك جو في اون رومارك. هنا نجم نعطيها كي جراف. نقولو لوبجيكتيف هو كالكول دي كاباسيتي. جراف رومارك نجم يعطينا لنا جراف. ينجم يعطينا قلنا لينيرجي الكتريك ان دومي سي فوا يو سي او كاري. ينجم يعطيني لينيرجي الكتريك اون جول en fonction de C carré. Donc le pont نتاعي شكون؟ البونت نتاعي قلنا هي ان دومي سي. والا ينجم يعطيني لينيرجي الكتريك ايكال ان دومي كيو او كاري سور سي. معناها بلغه اخرى لينيرجي الكتريك en fonction de Q carré. Donc البونت نتاعي هنا هي ان دومي سي. دونك dernière remarque في الكور يوفى. دونك شوف سيدي دونك هذا معناها نجمو نقولو انو الكوندنساتور تاع ريزيرفوار دينيرجي الكتريك افيك ريزيستور بيان سور. شوف ديرنيير رومارك في ال 3 دي هو هيك الكوندنساتور. شوف الكوندنساتور هذا الكوندنساتور بيناتو اسباس. الاسباس هذاك نسموه او. شوف قلنا او هي ديستانس entre les deux plaques. entre les deux قلنا plaques. Voilà. S هي surface du plaque. surface المساحة نتاع d'armature. وإلا هنا entre les deux armatures. متفقين؟ إبسيلون هي permittivité قلنا du condensateur. permittivité du condensateur. وعندنا الكاباسيتي نتاعنا. نجم نكتبوها إبسيلون فوا اس سور او. بلغة أخرى نجمو نصورو الكاباسيتي نتاعنا ولا سي نتاعنا en fonction de 1 sur E. والبونت نتاعي شكون قلنا هي إبسيلون فوا اس
وعندنا إبسيلون هي إبسيلون زيرو فوا إبسيلون إر، إبسيلون أبسولي فوا إبسيلون ريلاتيف. ونقول لك خرج لي إبسيلون ريلاتيف، الإبسيلون ريلاتيف هي قلنا إبسيلون سور إبسيلون زيرو. دونك هذا هو الكور، هذا الكور قلنا تاع كوندنساتور باش تعرفهم بالطبيعة في الإر سي، باش نمشيو شابتر إر سي.